كذلك يأتي زمان خداع يخون فيه الأمين ويؤتمن فيه الخائن، وذلك لغلبة الهوى وغلبة قلة الدين. فالأمين الذي يقول الحق يخون، قال هذا ما يصلح له، هذا ما يصلح ولا يحسن، ويكذب إلى غير ذلك. الآن ترون ماذا يقول الصحفيون في أهل العلم، حتى تناولوا العلماء الأموات يتكلمون فيه، يتهمونه ويعظمون من شأن الجهال، وأنهم مفكرون وأنهم هم اللي يدركون الأمور، وأما هؤلاء مغفلون ولا يدركون الأمور.